بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناة لمحات. عايز أتكلم معاكم النهاردة عن شخصية من أنبل الشخصيات العربية لمواقفها الإنسانية العظيمة، البطريرك الذي مشى في جنازته 80,000 مسلم، البطريرك الذي رفع الرغيف وسأل الخباز هل كتب عليه للمسيحيين فقط؟ من هو؟ إنه البطريرك غريغوريس حداد. في الحرب العالمية الأولى من عام 1914 ل 1918 وقعت مجاعة سفر بريلك التي حصلت في لبنان، ففتحت البطريركية الأرثوذكية في دمشق أبوابها لإطعام الجياع والوافدين من بيروت بدون أي تمييز بين دين أو لون أو مذهب. سعر القمح أصبح مرتفعا جدا ومن النادر وجوده، وهذا ما دفع البطريرك إلى رهن أوقاف البطريركية والأديرة السورية كلها، وباع مقتنيات وأواني الكنائس الذهبية والفضية حتى يشتري القمح. باع آثار ومقدسات مسيحية حتى ينقذ أرواح الناس من شبح المجاعة. وكان كل من يحضر إلى الكنيسة المريمية يأخذ رغيف خبز كل يوم دون سؤاله عن ديانته. وفي يوم اشتكى المسؤول عن توزيع الخبز من كثرة عدد المسلمين الذين يحضرون لأخذ الخبز، وإن عددهم أصبح أكبر من عدد المسيحيين. فرفع البطريرك الرغيف عاليا بين يديه وسأل موزع الخبز هل كتب عليه للمسيحيين فقط؟ هل كتب عليه للمسيحيين فقط؟ فأجابه الخباز لا. فقال البطريرك غريغوريس عليك توزيع الخبز بمعدل رغيف يومي لكل إنسان يريد. وفي يوم من الأيام حضر فقير يطلب من البطريرك غريغوريس حسنة أو صدقة، فسأله واحد من الإكليريكيين المرافقين للبطريرك عن ديانته، فصارت حفيظة البطريرك وقال هل تمنع عنه الصدقة؟ إذا كان من ديانته غير ديانتك، إذا كان من ديانة غير ديانتك ألا يكفيه ذلا أنه مد يده إليك لتذله بسؤالك عن عقيدته؟ ما أروعه. توفي البطريرك غريغوريس عام 1928 ميلادية، وشارك في تشييعه قرابة 80,000 مسلم، لأنه لم يكن يفرق بين مسلم ومسيحي، فالدين لله والوطن للجميع. الملك فيصل ملك السعودية رحمه الله أرسل 100 فارس من الخيالة الملكية إلى دمشق حتى يشاركوا في مراسم التشييع. والحكومة السورية أطلقت 100 طلقة مدفع، وبكى عليه المسلمون قبل المسيحيين.
وكان المسلمون يلقبونه بأبو الفقراء. هذه مواقف إنسانية عظيمة لأشخاص خلدهم التاريخ، عقول كبيرة. لا فرق بين مسلم ومسيحي ويهودي. وهذا يذكرنا عندما تم إحراق المساجد في مصر، فتح المسيحيون كنائسهم للصلاة. وأيضا يذكرنا بحراسة المسلمين للكنائس المسيحية من أي اعتداء عليها. هذه إخوة إنسانية، وكلنا بشر.